أنا تلميذ البخاري، خير كالنهر الجاري، نور كالقمر الساري في روضات البخاري. أنا من أهل القرآن، أنا عبد للرحمن، اللهم املأ قلبي بالسنة والقرآن. رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا، وبخير الخلق رسولا يهديني إلى الإيمان. يهديني إلى الإيمان. أنا تلميذ البخاري، خير كالنهر الجاري، نور كالقمر الساري، في روضات البخاري. إن تسأل عني فإني من أبناء الإسلام، يكفيني شرفا أني أنتسب إلى الإسلام. سأعيش بإذن الله ملتزما شرع الله، قدوتنا رسول الله، أملي